My sins are like the highest mountain. My good deeds are very few. They're like a small pebble. I turn to you, my heart full of shame, my eyes full of tears. Bestow your forgiveness and mercy upon me. Oh my Lord, my sins are like the highest mountain. My good deeds أخذت الغالية كما تحب أن يسمى على عاتقها جعلها. قصة مرام جاءت على لسان والدها الذي بين لنا ماهية الآراء التي تضاربت حول مجيء العالة الدنيا قبل أن ترى عينيها الجميلتين. جاء على نفسها كما تهوى، فهم أن تعانيه من حرقة وأيضا عانى كما تعاني، ولكن يوجد لنفسه مكانة ثابتة في مجتمعه تختلف نظرته من شخص لآخر. مرام ذلك الاسم الواسع الذي يخبئ معاني إنسانية